أجاب دمعي، وما الداعي سوى الطلب؟ دعا فلباه قبل الركب والإبل. ظللت بين أصيحابي أكفكفه، وظل يسفح بين العذر والعذل. أشكو النوى ولهم من عبرتي عجب، كذاك كنت وما أشكو سوى الكلل. وما صبابة مشتاق على أمل من اللقاء كمشتاق بلا أمل. متى تزر قوم من تهوى زيارتها؟ لا يتحفوك بغير البيض والأسل. والهجر أقتل لي مما أراقبه، أنا الغريق فما خوفي من البلل. ما بال كل فؤاد في عشيرتها، به الذي بي وما بي غير منتقل. مطاعة اللحظ في الألحاظ مالكة لمقلتيها، عظيم الملك في المقل. تشبه الخفيرات الآنسات بها في مشيها، فينلن الحسن بالحيل. قد ذقت شدة أيامي ولذتها، فما حصلت على صاب ولا عسل. وقد أراني الشباب الروح في بدني، وقد أراني المشيب الروح في بدني. وقد طرقت فتاة الحي مرتديا بصاحب غير عزهات ولا غزل. فبات بين تراقينا ندفعه، وليس يعلم بالشكوى ولا القبل. ثم اغتدى وبه من درعها أثر على ذؤابته والجفن والخلل. لا أكسب الذكر إلا من مضاربه، أو من سنان أصم الكعب معتدل. جاد الأمير به لي في مواهبه، فزانها وكساني الدرع في الحلل. ومن علي بن عبد الله معرفتي بحمله، من كعبد الله أو كعلي. معطي الكواعب والجرد السلاهب، والبيض القواضب والعسالة الذبل. ضاق الزمان ووجه الأرض عن ملك، ملء الزمان وملء السهل والجبل. فنحن في جذل والروم في وجل، والبر في شغل والبحر في خجل. من تغلب الغالبين الناس منصبه، ومن عدي أعادي الجبن والبخل. والمدح لابن أبي الهيجاء تنجده بالجاهلية عين العي والخطل. ليت المدائح تستوفي مناقبه، فما كليب وأهل الأعصر الأول. خذ ما تراه ودع شيئا سمعت به، في طلعة البدر ما يغنيك عن زحل. وقد وجدت مكان القول ذا سعة، فإن وجدت لسانا قائلا
فقلي: إن الهمام الذي فخر الأنام به خير السيوف بكفي خيرة الدول. تمسي الأماني صرعى دون مبلغه، فما يقول لشيء ليت ذلك لي. انظر إذا اجتمع السيفان في رهج إلى اختلافهما في الخلق والعمل. هذا المعد لريب الدهر منصلتا، أعد هذا لرأس الفارس البطل. فالعرب منه مع الكدري طائرة، والروم طائرة منه مع الحجل. وما الفرار إلى الأجبال من أسد تمشي النعام به في معقل الوعل. جاز الدروب إلى ما خلف خرشنة وزال عنها، وذاك الروع لم يزل. فكلما حلمت عذراء عندهم، فإنما حلمت بالسبي والجمل. إن كنت ترضى بأن يعطوا الجزا، بذلوا منها رضاك ومن للعور بالحول. ناديت مجدك في شعري وقد صدرا، يا غير منتحل في غير منتحل. بالشرق والغرب أقوام نحبهم، فطالعاهم وكونا أبلغ الرسل. وعرفاهم بأني في مكارمه أقلب الطرف بين الخيل والخول. يا أيها المحسن المشكور من جهتي، والشكر من قبل الإحسان لا قبلي، ما كان نومي إلا فوق معرفتي بأن رأيك لا يؤتى من الزلل. أقل أن لقت أحمل عل سل أعد، زد هش بش تفضل أدني سر صلي. لعل عتبك محمود عواقبه، فربما صحت الأجسام بالعلل. وما سمعت ولا غيري بمقتدر أذب منك لزور القول عن رجل. لأن حلمك حلم لا تكلفه، ليس التكحل في العينين كالكحل. وما ثناك كلام الناس عن كرم، ومن يسد طريق العارض الهطل. أنت الجواد بلا من ولا كدر ولا مطال ولا وعد ولا مدل. أنت الشجاع إذا ما لم يطأ فرس غير السنور والأشلاء والقلل. ورد بعض القنا بعضا مقارعة كأنها من نفوس القوم في جدل. لا زلت تضرب من عاداك عن عرض بعاجل النصر في مستأخر الأجل.